كم قلم السلام برضه. عليكم، ازيكم يا شباب؟ الاخبار معاكم سام سماوي استاذ محمد فوده البطل. هلو هنسال شويه اسئله انتم بتسالوها كتير. اول سؤال معانا النهارده ودي الكرياتين. ماشي. مش هقول لك ينفع في التنشيف ولا لا. انا عندي ماتش كمان 20 يوم، اوقف كرياتين؟ لا جدع، انا ما وقفتوش. اذا الكرياتين ممكن تفضل شغال بيه في التنشيف. ليه؟ هو انت ما احنا هنعيد المعلومه والناس كلها اتكلمت فيها مليون مره. ما هم معلش هم هو انترا مصر بيحبس الماء انترا مصر. حلو. وهو بيدي اي تي بي انرجي. ايه تبي انرجي مع الوقت، يعني انت بتكون بتاخده فتره كبيره اصلا حلو. اوريدي، يعني انت عليه بالك فتره. ما فيش حاجه اسمها ميه. هو بيحبس ميه، ده بيحبس ميه جوه العضله، ده اللي انت محتاجه بالذات وانت وقت ده. اصلا لو كارب. عشان الكارب هو اللي بيسحب الميه في العضله. فانا لو ما فيش اصلا كارب والكارب قليل بس هو وبتمرن هو جامد. يفرق معاك جدا في الريكفري في الاي تي بي زي ما هو ما قال لك. حلو قوي. يفرق جدا في الموضوع ده. 5 مكملات من اهم 5 مكملات بالنسبه لك. اوكي. انا اول واحد فيهم اللي ما بستغناش عنه الدكستروز. انا طول السنه باخد مكمل انترا ورك اوت. ده حاجه طبيعيه اللي بالنسبه هو لي. السكر سريع عشان ما شاء الله حجمك والانرجي والانرجي عشان انا بحس انا عامه وجبتي اللي قبل التمرين دايما بتكون 4 ساعات او 5 ساعات قبل التمرين. انا ما بحبش اكل قبل التمرين ابدا. مستحيل بطنك مليانه. مستحيل. فباكل قبلها ب4 ساعات او 5 ساعات. وتبقى وجبه كامله متكامله، بروتين كارب فات كارب وبروتين. اكتر. ما باكلش فات خالص قبل التمرين. عامة ولا؟ لا عامه. ماشي. عامه. انا الدايت بتاعي المره دي فيري لو فات لا انا دايما بس هاي كارب. باكل فات في الوجبات. كل الوجبات بتاعتي فيها فات لان انا عندي مشكله في السكر. بحس ان انا دايما لما مش بحس، ده بيحصل لي اصلا، ان انا بعد وجبه اللي بيكون فيها كارب عامه لو كان رز، بالذات الرز بيحصل سبايك في السكر. فبحس ان انا دايخ بعدها وجعان جدا وفي حاجه غلط. ففي الطبيعي بحط فات بس عشان يبطئ الامتصاص بتاع الكارب ده. ماشي، يبقى كده اول مكمل بالنسبه لك. بس ده طبعا انا ما انصحش بيه معظم الناس يعني، بس فوده عشان في ليفل احترافي وكبير في الحجم. انا ما اعرفش انتوا بتشوفوا اللي احنا شايفينه ولا لا، بس فوده في الحقيقه يعني اكبر مما تتخيلوا بكتير. يا عم انا كيوت، ما تقولش كده. طبعا العضلات دي عشان تملى جلايكوجين، والجلايكوجين لو فضي فيه غير معلش يعني الناس اللي في حجمنا وكده. تاني سبلمنت بعد بيسكلي السكر السريع، تاني مكمل اللي هي بالنسبه لك الاسنشال امينو اسيد. اسينشال امينو اسيد. انا باخد حوالي يمكن 50 جرام في اليوم حلو. اسنشال امينو اسيد. اللي هو يعني كام سيرفينج مثلا؟ انا زي ما قلت لكم انا في حاجات كتير انا بعملها. انا قلت لك انت الكلام ده ما اعرفش، بس واحنا بنتمرن انا قلت له في حاجات كتير بعملها ما ببقاش موافق عليها، ولكن في الطبيعي ماشي. ولكن في الطبيعي بنعملها عشان خاطر مدربي كاتب كده. حتى لو انا بفهم، وانا قلت لسام الموضوع ده، قلت له انا بيجي لي ناس كتيره بيوجعوا لي راسي وبتعب معاهم بسبب القصه دي، بسبب ان انا بحس ان هو دايما عايز يثبت لي ان هو فاهم او فاهم اكتر مني. وعامه لو انت رحت لشخص فسلم له دماغك وسلم له نفسك بدون ما تعرفه ان انت فاهم وداري ودارس عادي، ما دام انت واثق فيه كمل معاه. انا عن نفسي مدربي في حاجات كتيره كاتبها لي انا معترض عليها، زي الاسنشال امينو اسيد مثلا، ان انا اخد 50 جرام في اليوم. انا حاسس ان ده كتير قوي يعني. هو السكوب السيرفينج فيه قد ايه تقريبا؟ في 8. يعني بتاخد مثلا 5 باخد كتير قوي بقى. مثلا سكوبات. يعني باخد 2. طب ليه مش بي سي اي؟ ليه اي اي؟ عشان الاحماض الامينيه الاساسيه اللي مش موجوده في الاكل. فهو عامه كاتب لي 2 الصبح على الريق، 2 بعد الكارديو، كاتب لي 2 الريق ما بيأثرش على الفاست كارديو في التنشيف؟ لا ما بحسش ده. يعني ممكن اخد بي سي اي وانزل اعمل فاست كارديو عادي؟ عادي. ولا خليني في جلوتامين مثلا او حاجه؟ انا بفضل جلوتامين. جدا. بس أنا بفضل جلوتامين عشان اديله مساحه عامه، عشان احنا برضه حاجات مش كل الناس تتكلم فيها، بس احنا عامه بنقسم الصبح بتاعنا لكذا دوره. يعني اول دوره فيهم لو انا باخد تي 4 فبحاول اخده على الريق وابعد اي حاجه عنه كافيين، ابعد كلين باترول، ابعد اي حاجه عنه خالص، واستنى نص ساعه ل 45 دقيقه وبعد كده ادخل كافيين او كلين باترول، وبعدها بنص ساعه ابدا العب الكارديو بتاعي. فالصبح بتاعي متقسم لوقت كتير. يعني ما ينفعش تاخد الكلين مع التي 4 والكلين مع ولا التي 4 مع الكافيين. ده مش صح، ده مش اصح حاجه، بيأثر على امتصاص التي 4. فببعد دايما التي 4، او بحاول اصحى قبل النوم بتاعي. لو صحيت اعمل حمام مثلا قبل النوم بتاعي بساعه مثلا او بساعتين كده قبل ما بصحى تماما، باخد التي 4 واكمل نوم تاني يعني.
ولكن اجان يعني كل واحد حسب هو بيعمل ايه. يعني هو قال مثلا 3 حاجات متناقضه مع بعض، بس هو ده اللي هو بيعمله عشان هو بياخد حاجات معينه. انا مثلا ما باخدش ولا تي 4 ولا الكلام ده، بس باخد كلين. الكلين عايز كافيين، فانت عايز تاخد كلين وكافيين أيوة. مع بعض بس ما تاخدش معاه تي 4. بالظبط. فانا هو مثلا بياخد فهيسيب وقت وبعدين ممكن ياخد. انا لما بصحى بقوم واخدهم على طول مثلا عشان ما باخدش حاجات تي 3 وتي 4. اديني مكمل الثالث، يبقى كده قلنا سكر، احماض امينيه، وباخد برضه الايزو بروتين. في الطبيعي بدخله بس في الاوف سيزون اكتر من الاون سيزون. يعني بدخله في الاوف سيزون لكذا سبب، ان الوجبات بتبقى كتيره، فاوقات ممكن ابدل وجبه. معلش عندي سؤال مهم. قول. انت لاكتوز انتوليرنت ولا تمام؟ عشان كده ما باخدش واي بروتين، يعني عشان اللاكتوز عندي راح في داهيه. يعني الواي بروتين اغلبه انا ولا حاجه ماشيه معايا. انا باخد الواي. انا باخد هايدرو وبرضه بيتعب. يعني انا الايام ديت على حاجه اسمها من شركه اسمها اي ار ان. ار ان من اسمه فاونديشن، ده واي بروتين بس هم حاطين انزيمات هضم. يا لهوي انا صرحت كلت فاهم؟ ده اكل اليوم كله. كلت نصه مثلا. هم حاطين انزيمات الهضم على الواي بروتين. انا باخد دايجستيف انزيم مع البروتين. ايوه في شركات وبرضه دلوقتي، بينفخ لي بس ده جديد بقى. هم بداوا يحطوا الانزيمات اللي هي تخلي اللاكتيز. هو الانزيم اسمه بالظبط. لاكتيز، ده اللي بيهضم هو ده. اللاكتوز. بالظبط. يبقى انت لو عندك مشاكل في هضم البروتين زي سام ما تاخدوش اصلا. لا خد لو الايزو. مضطر تاخده. خد الايزو ما فيش مشاكل فيه. انا باخد هايدرو اللي هو منقى اكتر من الايزو وبينفخ لي بطني. ما اعرفش، بس انا عامه الايزو ما بيعملش نفس المشكله ديت معايا. لما باخد معاه دايجستيف انزيم وسكوب واحد بس ممكن تمام، بس لو خدت سكوبين هايدرو من غير انزيمات بتعب. ممكن. فانت ممكن يكون لازم في نو رولز، انت مرتاح. اصل خلي بالك انت هو خد بالك دلوقتي برضو ان بتفرق من براند لبراند. برضو معظم البراندات انا باخد الاون انضف حاجه هايدرو، انضف حاجه الاون. ما جربتوش قبل كده، بس عامه اغلب البراندات بيسترخصوا في البروتين ايوه. وما بيحطوش انزيمات الهضم في الواي. فاهم؟ ودي اضافه مهمه جدا للواي بروتين. طيب يبقى نقطه مهمه جدا ركزوا فيها. دلوقتي بيدخل بروتين عشان وجبات مش كفايه. لا مش وجبات مش كفايه، انا زيادة. ببدلها. لا ببدل الوجبه بتاعت الواي والكيمو فرايز بوجبه. بص انا عامه انا من الناس مفضلين الاكل جدا يعني. أكيد. انا اكل طبيعي احسن أكيد. بكتير. كلنا. ففي وجبات بتبقى صعبه عليا في نص اليوم، بحيث ان انا مش عايز اكل، لان كده كده انت لازم تفقد الشهيه في الاوف سيزون. ده حاجه مليون في الميه تحصل لك. فبدخل بدالها كريمو فرايز على 2 سكوب بروتين. المهم ناخد نفس الماكروز من الكريمو فرايز والبروتين يعني، بس ببدلهم بوجبه. انما مش باخدهم زياده على الوجبات، لا. هو المدرب حاطط لي كالوريز معينه اللي هم 6000 انا ماشي عليهم بالظبط. انا قصدي ايه بقى؟ انا لو خدت كنت باخده على فكره في الاوف سيزون تمام، لما ماشي. نشفت ما اعرفش ليه بطني بقت حساسه قوي. ماشي، بس عشان الاون سيزون غير الاوف سيزون. فانا دلوقتي افضل اكل طبعا، او اوريدي بجوع. ثانيا ده بينفخ لي بطني وبيخليني ما اعرفش اكل الوجبه اللي بعديها. انت في الاوف سيزون خد بالك، لو كلت مثلا شوفان او كلت خضار ما بيأثرش فيك. في الاون سيزون يعمل لك انتفاخ عشان فايبر. طيب ما هو عشان ليه اصلا بقى؟ يعني انا الشوفان كان تمام معايا في الاوف سيزون، وصلت 160 جرام شوفان على وجبتين. مش عارف دلوقتي مش عارف التحليل بتاعها، بس مش عارف. بس عامة عارف ان انا رحت اعمل سي تي سكان عشان كنت تعبان كده شويه. عملت التحليل بتاع حساسيه الاكل عشان اعرف ايه الاكل اللي ما ينفعش اكله. طلع السلمون. والله السلمون والبطاطس. بطاطس. سلمون وبطاطس. احلى مكمل بتحبه؟ نلاقي 5 مكملات توب بالنسبه لك. كرياتين نمبر 1. حلو. كرياتين، بروتين، بروتين، كارب. كده انا بستخدم حلو. فور مي انا كده. بي سي اي، انهي كارب يا عم؟ الكارانتين، مالتي فيتامين، مالتي كوكيو لا، 10. ما أنا لو هنحط الفيتامينز معاهم في توب 5 انت قلت 3. تاخد كوكيو 10. لا ده مش سبلمنت بقى، دي حاجات تانية، دي حاجات اساسيه. الفيتامينز يعني دي حاجات بالنسبه لك دي مش سبلمنت؟ لا دي حاجات اساسيه. ممكن زنك زد ومغنيسيوم والحاجات دي قبل النوم وبتاع. جلوتامين وكرياتين وكارب ديكستروز ايزو. دي حلقه مصغره على حسب اسئلتكم. انا هتمرن مع بص فوده اليومين دي الحاجه اللي انا باخدها دايما كل يوم. حلو. ده بلاد بريشر من ريفايف، بروبيوتكس ومغنيسيوم. الستريت ده عشان باخده عشان معدتي. البرجموت طبعا الكوليسترول. الكورديسيبس ده حاجه تبع الكلى شويه. الليفر والناك طبعا ليفر.
والاستراجلوس الكدني والبي 100 ده بيبقى فيه البي 6 والبي 12 مع البي 100 ده باخده كل يوم برضو مع الفطار. يعني فده- دول اساسيين. دي حاجات اساسيه ماشي. كل يوم، غير الحاجات اللي قبل النوم. الحاجات اللي قبل النوم المغنيسيوم جلايسينات، باخد ال 5 اتش تي بي، وباخد الاشواجندا، وباخد ايه تاني، وما باخدش ميلاتونين. ما بحبش الميلاتونين ليه؟ عشان هو ادمان. فعلا؟ انا آه. سمعت الكلام ده. لو باخد- هتبدا ب 1 ام جي، بعد كده تبدا انت هتخش 3 ام جي. 3 ام جي مش هيعملوا مفعولات، تخش ب 5 ام جي، انا الحاجات دي ما باخدهاش يوميا. وبعد كده تخش يعني على ال 10 امبارح ام خدت جي. اشواجندا، وفي سبلمنت كده اسمه بوزيتيف مود، ده فيه كل الحاجات اللي قبل مهما النوم. تاخد برضه هتحس ان في بس حاجه مش غلط. كل يوم. دي كانت حلقه مصغره مع فوده، انا هتمرن معاه اليومين الجايين لحد قبل الماتش، فاكتبوا لي في الكومنتس كل الاسئله اللي عايزين نسالها للمحترف. فوده بيلعب وزن تقيل، وصل ودي. لحد اولمبيا، ده لاعب اولمبيا. الله يخليك. وزن تقيل يعني اصعب واقوى حاجه على كوكب الارض، بس هو عادي يعني فوده، يعني مش حوار يعني. انا لو طورت بس- الجلوتس وطورت ظهري هتشوفوني في حته تانية خالص. هو اصلا حته تانية، بس كل واحد دايما بيدور على البرفكشن، بيدور أمر ناقصه الله. ايه ويبقى احسن. ولكن ما شاء الله فود انا يعني بعرفه ومتابعه مثلا من 12 سنه مثلا. لسه بقول له النهارده انت بقى عندك ماسل ماتشوريتي ثيكنس، سيبك من الاوف سيزون وكده، الواحد بيفهم برضه. فعلا تعب وباين عليه، باين عليه العضلات فل كبيره تخينه، دنس يعني مش الكثافه معموله بتاعتها مش معموله بماس ميكر والكلام ده. ايوه معموله بحاجات جامده. خلصت الحلقه عشان نبدا نهبل. بالظبط. اكتبوا في الكومنتس اللي انتوا عايزينه، سام سموه فوده، وهنجاوبكم على كل الاسئله الحلقه الجايه. and we are out.